إخواني أخوتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الدرس الأول من سلسلة دروس جيري فوتر كونت جيميل. دونك باش نبداو هذه السلسلة غادي نحاولوا نشوفوا إن شاء الله كيفاش نكريو لو كونت جيميل وكيفاش نسيكوريزيو. دونك أول شيء باش نأكسيديو ونكريو لو كونت جيميل خصنا نمشيو لجوجل كروم مثلا، لان من الاحسن نخدموا في هذا جوجل كروم، لان جوجل كروم هو اللي تيحتوي على لي زابليكاسيون جوجل كاملين. دونك باش ناكسيديو ليه نمشيو لهاد لي بوين اللي كاينين هنا ونكليكيو هنا. دونك وندخلوا للجيميل. دونك الجيميل ها هو هنا. اون فوا دخلنا له، دونك هنا كاينه كريي ان كونت. دونك غادي نكليكيو على كريي ان كونت. دونك ونديرو لو نون ديالنا، مثلا ناخدو شي نون، مثلا خالد باغ اكزومبل، نون شي حاجه لي. دونك لو نون ديتيليزاتور غادي نحاولو نديفينيو ان نون ديتيليزاتور، مثلا غادي نديرو باغ اكزومبل هاد خالد بوين عالي، مثلا نديرو 11 شيفر باغ اكزومبل، نديرو 77 80 باغ اكزومبل. دونك الا كان المود دو باس كاين، راه الا كان هاد لو كود جيميل كاين، لو كونت جيميل كاين، راه غيعطينا هنا يقول لك هاد لو كونت ديجا كري. دونك غادي نديفينيو لو مود دو باس ديالنا. دونك نديرو ان مود دو باس، من الاحسن نديرو ان مود دو باس يكون شويه كومبليكي. باغ اكزومبل كومبليكي يعني يكون فيه ماجيسكول، يكون فيه دي لتر، يكون فيه دي شيفر اي دي كاركتير سبيسيو. دونك هذا هو ان مود دو باس كومبليكي. دونك نديرو ان مود دو باس هكا، ونديرو لو مود دو باس الثاني. دونك نكونفيرميو هذا المود دو باس ونديرو سويفون. دونك سو مود دو باس نعاودو نشوفو هذا بعدا اول حاجه. نكونفيرميو هنا، ونديرو سويفون. دونك اون فوا درنا المود دو باس تيطلب منا هنايا ندخلو النيميرو دو تيليفون. دونك ندخلو النيميرو دو تيليفون ديالنا، مثلا 06 ونديرو سويفون. دونك غادي يصيفطوا لنا ان كود دو فاليداسيون اللي هو صيفطوه ليا باغ اس ام اس، مثلا هو هذا. دونك غادي نديرو فاليدي. دونك ما بقى لنا الا نديرو واحد لادريس مايل د ريكيبيراسيون الا بغينا نديرو لا دات لا دات نيسونس ديالنا، مثلا باغ اكزومبل نديرو غير شي دات نيسونس عاديه، مثلا باغ اكزومبل لو جونبر غادي نديرو اوم مثلا، ونديرو سويفون. هنا غادي يعطينا ريسيفوار دي سابيل فيديو دي ميساج اميليوري لا بيرتينونس جوجل. دونك غادي نديرو وي جاكسبت. دونك ونزيدو ناكسبتيو هادشي حتى هو. دونك جاكسبت. دونك فوالا لو مود دو باس ديالنا التكريه. لو كونت جوجل هو التكريه دابا. دونك هذا هو لو بروميي ميساج صيفطوه لك ليكيب جوجل جيميل. دونك الان غادي نحاولوا نسيكوريزيو هذا لو كونت جيميل ديالنا. دونك باش نسيكوريزيوه غادي نمشيو لهاد لي بوين اللي كاينين هنايا، وغادي نكليكيو عليه، وغادي نمشيو لو كونت. دونك في هاد كونت غادي نمشيو نقلبوا على سيكوريتي.
دونك بالنسبه لا سيكوريتي هنايا في الكونت جوجل كاين بزاف ديال الانواع ديال لا سيكوريتي. يعني ممكن مثلا هنايا باغ اكزومبل نديرو هاد لو تشيك اب سيكوريتي د جوجل عنده دي ريكومونداسيون ياك. دونك ممكن نديرو لو مو دو باس نبدلوه، ممكن نديرو ان اوتر ولا ان نيميرو د تليفون باش نتكونيكطاو. كاين هاد القضيه اللي مهمه باش نسيكوريزيوه مزيان، هو هاد فاليداسيون اون دو زيتاب، من الاحسن نديروها. دونك نحاولوا ناكتيفيوها، دونك نكليكيو عليها ونديرو اجوتي ان نيفو دو سيكوريتي سوبليمونتير يعني. دونك غادي نديرو كومونسي وغادي ندخلوا لو مو دو باس اللي درنا في الاول. ونديرو سويفون. دونك غادي ندخلوا النيميرو التليفون ديالنا وغادي نديرو سويفون. دونك غادي يجينا ان اوتر كود. دونك من بعد ملي غيجينا هاد لو كود غادي ندخلوا هاد لو كود عندنا هنايا ونديرو سويفون ونديرو اكتيفي. دونك دابا درنا لا فاليداسيون ا اون دو زيتاب. دونك باقا لنا حاجه اخرى، الا بغينا باغ اكزومبل نخدموا مثلا على يعني الا بغينا نقولوا لي كاركتيرستيك ديال لو كونت ديالنا يبقاو في كاع لي زاباري اللي غنخدموا عليهم، ممكن ناكتيفيو لا سينكرونيزاسيون هنايا، نكليكيو على اكتيفي لا سينكرونيزاسيون. سينون لا بغينا غير لو طرافاي غنديروه غير هنايا، يعني يبقى هاد لي كاركتيرستيك ولا هاد لي ريغلاج اللي غندير هنايا يبقاو غير في هاد لو بوست هذا اللي خدام فيه. دونك نخليه بلا ما نكليكي على هاد اكتيفي لا سينكرونيزاسيون. دونك هذا هو الدرس ديال اليوم، وشكرا على المتابعة، وإلى اللقاء في الدرس القادم إن شاء الله.